ثلاثة أشخاص جاءوا إلى سيدنا علي رضي الله عنه، فقال أولهم: يا أمير المؤمنين، ادعو الله لي بالولد. قال: استغفر الله. وقال الآخر: ادعو الله لي بالسعة في الرزق. قال: استغفر الله. وقال الثالث: يا أمير المؤمنين، ادعو لنا أن ينزل المطر عندنا في قبيلتنا، فما نزل المطر عندنا من مدة. قال: استغفر الله. فبعد أن غادروا قالوا: يا أمير المؤمنين، كانت كل الأسئلة مختلفة عن بعضها، يعني واحد يريد مال، وواحد يريد رزق، وواحد يريد مطر، وأنت تدلهم على دواء واحد، كيف؟ قال: نعم. فقرأ قوله سبحانه وتعالى: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يحصل ماذا؟ يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. فبعض الناس يريد رزقا كالمطر ينزل عليه، وهو يدعو بالرزق ولكنه لا يرزق. الحقيقة ربنا سبحانه وتعالى أنزل الرزق وقال: وفي السماء رزقكم وما توعدون. لكن المشكلة أن هذا الإنسان بنى على مزرعته غطاء. ما هو هذا الغطاء؟ الذنوب. قال تعالى: ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. طيب، ما الحل؟ حل بسيط: أزل هذا الغطاء وسوف يصل رزقك كاملا وتتنعم فيه. كيف؟ بالاستغفار والتوبة. نستغفر الله ونكثر من الاستغفار. نسأل الله العظيم أن يتقبل منا صالح أعمالنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.